الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث لأني عربي والقرآن عربي ولغة أهل الجنة عربي. وقال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها تزيد في المروءة، وتعلموا العربية فإنها من الدين. رئيس الاحتفال المؤقت وأساتذة هذه المدرسة العلمية التربوية، نحن نجتمع في احتفال المدرسة دعوة الحق، فيسرني ويسعدني أن ألقي أمامكم كلمات وجيزة. أولا نشكر الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا أن نجتمع في هذا المؤتمر، وثانيا أشكر مدير هذه الجامعة أعني الحافظ محمد الساجد الإشاعي حفظه الله ورعاه، أنه أتاح لي هذه الفرصة القيمة أن ألقي أمامكم كلمات انطباعات وجيزة. أيها الطلبة، حينما سمعت خطبكم فتفكرت أي طالب أعطي المركز الأول وأي طالب أعطي المركز الثاني، فعندي كل طالب من الطلاب المركز والحمد لله، إلا واحدة أو اثنين. أيها الطلاب، إني قد شاركت في هذه المسابقة من البداية إلى نهايتها، وإني قد سمعت الخطباء وخطبهم، وإني سررت وفرحت بعد استماع تلك الخطب. هذا لي سعادة عظيمة. أيها الطلاب، إنكم لتعرفون معرفة جيدة أن اللغة العربية لغة دينية رسمية سماوية، لذلك اختارها الله سبحانه وتعالى القرآن الكريم من بين اللغات مع كثرتهم وتنوعهم. ورسولنا صلى الله عليه وسلم ما نطق في طول حياته إلا بهذه اللغة، وهكذا وكذلك أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا ينطقون بها. وهنيئا لكم أيها الطلاب، أنتم تمشون على منهج الرسول وطريقة الصحابة، لأنهم يتكلمون باللغة العربية، وما شاء الله أنتم تخطبون، وإني أريد أن تتكلمون بين دروسكم وبين أصدقائكم باللغة العربية. في هذا الزمن لهذه اللغة أهمية ضرورية، وكما قلت أمس في مسجد سعد بن وقاص، فعلى كل الطلاب أن يخطبوا خطبة بارعة وأن يكونوا خطباء، لأن في هذا الزمن
من الحكومة والحكماء أنهم ينفذون الأحكام الجائرة والقوانين الباطنة على المسلمين وعلى الإسلام، فعلينا أن نجيبهم مفهما مسكتا. نحن حينما نجيبهم مفهما مسكتا إذا اجتهدنا وسعينا في هذه اللغة وفي كل اللغة الأردية العربية وغير ذلك. لذلك عليكم أن تسعوا وتكلموا وتفهموا هذه اللغة وأنتم تخطبون. لا حرج ولا ضير فيه أنكم تخطبون باللغة العربية، لكن كثير من الطلاب لا يفهمون معانيها ومطالبها، فعلينا أن نفهم معانيها. لا يكفي لنا هذا القول أن نكتب باللغة العربية. نحن ندرس في الفصل كل يوم العربية ونقرأ الكتب العربية، لكن لا نفهم ماذا يتطلب منا القرآن الكريم، ولا نتذوق منه شيئا. نحن نؤدي كل يوم صلوات الخمس ونقرأ فيه سورا من القرآن الكريم العربية، لكن لا نفهم معانيها العالية الغالية. فكيف تقشعر قلوبنا ونحن نسمع القرآن الكريم في التراويح، لكن لا يزيدنا إيمانا، مع أنه ورد في القرآن المجيد المؤمنين المخلصين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. فكيف لا يزيدنا إيمانا؟ لذلك علينا أن نفهم هذه اللغة، أن نستفيد من الأساتذة ومن الكتب العربية والكتب العديدة. وأنا طالب منكم كما أنتم طالبون، أنا منكم وأنتم من الخلاصة، أنتم وأنا سواء. وهذا ما أقول لكم أيها الطلاب. إني أريد أن ألقي أمامكم بعض كلمة من الكلمات. بعض من الطلاب إذا خطبوا خطبة ينظر على مكان واحد فحسب، فعليكم إذا تخطبوا انظروا في كل مكان، إلى كل مكان، لأن هؤلاء المكان كلها لنا. لا تخافوا ولا تحزنوا، إذا تخطبوا انظروا إلى كل مكان. هكذا بعض من الطلاب إذا خطبوا يخطبون من بداية الخطبة إلى نهايتها بصوت عالي. هكذا لا يجوز. من بداية الخطبة إلى نهايتها أنتم تخطبون بصوت عالي لكن في مكان. هذا ما أقول لكم. وأيضا أيها الطلاب أن الخطباء قليلون في هذا الزمن، وعليكم أن تخطبون باللغة العربية، لأن هذه اللغة بدلت الحكومة، بدلت السياسة، بدلت الخلافة. هل أنتم تعلمون أن طارق بن زياد إذا جاء على شاطئ بحر أندلس إذا جاء قال أصحابه: أيها الناس، أمامكم بحر العدو وخلفكم بحر الماء، وإني قد حرقت السفن، فكيف تعملون؟ لهذه
कलाम लितारिक इब्न ज़ियाद अन्ना अन्नास कुल्लहुम यज्तहिदून इज्तिहादन कबीरा वक़ातलू वक़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाह वफ़ाज़ू अलल अदू। हाज़ा हुवा अथरुल ख़िताब, हाज़ा हुवा अथरुल ख़िताब। क़ाल शाइर दुर्दी अल-अल्लामा इक़बाल रहिमहुल्लाह ताला, ये गाज़ी तेरे पूरा सरार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़ खुदाई, तो नीम उनकी ठोकर से सहरा और दरिया सिमट कर पहाड़ों के तवस्सुल है। लिज़ालिका ज़रूरियुन लना व अलैना अन नतकल्लम व नफ़हम हाज़िहि अल-लुग़ा अल-अरबिय्या। व अख़ीरन नदअुल्लाह सुब्हानहु व तआला अन युवफ़्फ़िक़ना अन नतकल्लम कुल्ल अल-लुग़ात व नक्तफ़ी बिहाज़िहि अल-कलिमात। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।